في 26 ابريل سنة 1986 اثناء الحرب الباردة اللي كانت ما بين الاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة الامريكية، حصل واحدة من اهم وافظع الحوادث النووية اللي حصلت في التاريخ، وهي حادثة تشيرنوبل. حادثة تشيرنوبل حصلت في مصنع تشيرنوبل للطاقة النووية اللي موجود بالقرب من مدينة برايفت اللي في شمال اوكرانيا. اللي حصل ان العاملين على المفاعل النووي كانوا بيعملوا اختبار سلامة على مفاعل من نوع RBMK اللي كان منتشر في الوقت دوت في الاتحاد السوفيتي. الاختبار كان عبارة عن اختبار سلامة بيشوف ان لو المفاعل حصل فيه قطع في التيار الكهربائي، ازاي ان المية هتوصل لقلب المفاعل لحد ما المولدات الاحتياطية تقدر ان هي توفر الطاقة اللازمة لنقل المية ديت عشان يحصل عملية تبريد. كان الفرق ما بين قطع التيار الكهربي وان المولدات الاحتياطيه تشتغل حوالي دقيقه واحده. يمكن يبان ان هو مش زمن كبير يعني، بس كان دي فتره كافيه ان يحصل اوفر هيتنج لقلب المفاعل وكان ممكن ينفجر. الجدير بالذكر ان دوت كان رابع اختبار يتعمل، كان اتعمل قبله 3 اختبارات قبل كده من بدايه من سنه 1982، وكان دوت الاختبار الرابع اللي هيتعمل في سنه 1986. لما جه وقت التجربه الرابعه تم تاجيل التجربه لمده 10 ساعات، فبالتالي الطاقم اللي كان موجود ساعتها كان مختلف عن الطاقم اللي كان متدرب اساسا عشان يعمل التجربه دي، فبالتالي ما كانش عندهم الخبره الكافيه ان هم يعملوا الاختبار دوت بنجاح. اللي حصل كان بعض اخطاء من المشرف على الاختبار ادت لحصول حاجه اسمها uncontrolled nuclear chain reaction، فخرجت كميه مهوله جدا من الطاقه من المفاعل ادت ان الميه اللي حوالين المفاعل كلها تتبخر، وبالتالي حصل انفجار كبير. الانفجار دوت ادى لكشف الرياكتور كور او قلب المفاعل للهواء وانتشار الاشعاع بشكل كبير. بعد فتره قصيره من الانفجار وصل رجال الاطفاء للمنطقه تحت قياده الملازم فلاديمير برافيك اللي مات يوم 9 مايو سنه 1986، وكان سبب الوفاه المباشر هو التسمم الاشعاعي. واحد من رجال الاطفاء اللي اسمه جريجوري شامل كان بيوصف الحدث كالتالي، بيقول ان هم وصلوا بعد حوالي 10 او 15 دقيقه من حدوث الانفجار. اول حاجه لاحظوها على الارض كان كميات كبيره من معدن الجرافيت، والمعدن دوت بيستخدم في عزل قلب المفاعل عن الهواء الخارجي. بيقول ان اول حاجه ان واحد من اصحابهم كان بيهزر وبيقول ان لازم يكون في كميه كبيره من الاشعاع في المكان دوت، وان هم هيبقوا محظوظين جدا لو فضلوا عايشين لبكره. للاسف هو كان بيقولها كنكته، بس الكلام دوت كان صحيح. وبيقول برضه ان للاسف كان في كام واحد من زمايله قرروا ان هم يطلعوا يطفوا النار اللي كانت موجوده على السطح، وبعد ما طلعوا ما شافهمش من بعدها تاني. بعد اطفاء الحريق الخارجي اللي كان بره المبنى وعلى السطح، طيارات الهليكوبتر جت عشان ترمي 5000 طن من الرصاص والرمل والطين وعنصر البور الممتص للاشعاع عشان تحاول تطفي الحريق اللي كان موجود في قلب المفاعل نفسه. التقارير اشارت ان على الاقل 600 طيار من اللي كانوا بينفذوا المهمه ديت كان سبب وفاتهم المباشر هو التسمم بالاشعاع. بعد اطفاء الحريق اللي كان موجود في قلب المفاعل تم استخدام روبوتات عشان يجرفوا العناصر اللي كانت موجوده فوق على السطح زي السيزيوم والايودين، ان هم يوقعوها في قلب المفاعل بحيث ان هم يحاولوا يحدوا من انتشار الاشعاع في الهواء. في محاوله وصف اشعه حادثه تشيرنوبل هنحاول نتكلم عن الموت بالتسمم الاشعاعي. الاكيوت راديشن سندروم او ما يسمى بالراديشن سيكنس هو عباره عن تعرض لكميات كبيره جدا من الاشعاع في فتره قصيره من الوقت. الاعراض في اول كام يوم بتكون عباره عن غثيان وفقدان للشهيه، وبيبقى فيه نوع من اللخبطه او الكونفيوجن، وديت اعراض بتستمر تقريبا من كام ساعه لمده كام يوم. بعدها بيبقى في فتره من ايام لاسابيع بدون اي اعراض تماما او باعراض خفيفه جدا لدرجه ان الشخص بيحس ان هو اتحسن. بعد الفتره ديت بيبقى في سلسله من الاعراض بتبدا تظهر على الشخص. الاعراض دي بتستمر تقريبا من اسبوعين لحد شهرين. بتبدا اول حاجه بجفاف ونزيف واحساس باللخبطه. بعد كده بيحصل حاجه اسمها ابلاستيك انيميا. الابلاستيك انيميا دي عباره عن نقص شديد لعدد خلايا الدم، فبالتالي بيحصل اكتر من عدوى بسبب نقص عدد خلايا الدم البيضاء، وبرضه بيحصل نزيف شديد بسبب نقص الصفائح الدمويه. اثناء ما الابلاستيك انيميا بيحصل معاها حاجه اسمها كونتينيوس راديشن سندروم. الكونتينيوس راديشن سندروم هي التفاعلات اللي بتحصل في الجلد بسبب التعرض لكميات كبيره من الاشعاع. بتبدا اول حاجه باحمرار بسيط مع رغبه في الحكه، بتستمر تقريبا من 3 ل 4 ايام. بعد الفتره ديت بيحصل احمرار شديد جدا في الجلد، وبيبدا الاستراكشر الخارجي بتاع الجلد نفسه يتحل، وبالتالي بعد فتره تقريبا بتستمر من اسبوعين لشهرين الانسان بيفقد الجلد اللي بيغطي جميع جسمه، وبتبقى طبعا شيء مرهق جدا وفظيع ان هو يحصل للشخص. معظم الحالات اللي تعافت اصلا من الكميات الكبيره من الاشعاع ديت اصيبت بعدها بسرطانات كان السبب المباشر في وفاتها، وكان السرطانات ديت سببها المباشر هو التعرض لكميات كبيره من الاشعاع. حادثه تشيرنوبل هي واحده من زي ما قلت في الاول من افظع واهم الحوادث النوويه اللي حصلت في التاريخ، وهي مع حادثه ثانيه اللي هي حادثه فوكوشيما اللي حصلت في اليابان سنه 2011. الاثنين دول بس اللي واخدين تقييم 7/7 على الانترناشونال نيوكلير ايفنت سكيل، وكان فيها عدد وفيات كبير وكان فيها احداث كتير مهوله، وطبعا كانت نتاج الحرب البارده ما بين الولايات المتحده الامريكيه والاتحاد السوفيتي. ولو حد فيكم اتفرج على مسلسل تشيرنوبل هيشوف ازاي ان الاتحاد السوفيتي مرضاش ان هو
يطلع الخبر بتاع ان المفاعل انفجر، وكان بيقول للناس ان هو مجرد حريق وتحت السيطره، وان الاشعاع نسبته قليله جدا، فبالتالي قلب المفاعل لسه ما اتكشفش. وما تمش اعلان الخبر من الاتحاد السوفيتي بشكل رسمي الا لما نسب الاشعاع وصلت لحد حدود السويد اللي تقريبا على بعد 600 كيلومتر من مدينه برايبات اللي كان فيها المفاعل. شكرا لمشاهدتكم، اتمنى يكون الفيديو ده عجبكم. ان شاء الله هيكون في حلقه تقريبا كل خميس الساعه 9 بالليل. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب وتحطوا نوتيفيكيشن اون عشان لما ننزل حلقه جديده ان شاء الله يجيلكم. اشوفكم ان شاء الله الفيديو الجاي. سلام عليكم.